Everyone, this is PlayStation 3. قبل أكثر من 20 عاماً أطلقت شركة سوني جهازاً أحدث قفزة نوعية في عالم الألعاب الإلكترونية، وهو جهاز بلاي ستيشن 3. جهاز لم يكن مجرد تطور طبيعي عن الجيل السابق، بل كان بمثابة وحش تقني تجاوز إمكانيات عصره بمسافات. في قلب هذا الجهاز وضع معالج السيل برودباند انجن. أجهزة الكمبيوتر آنذاك كانت تتعامل مع المهام ببطء ملحوظ، حتى أن فتح برنامج بسيط قد يستغرق وقتا طويلا مع دوران المؤشر المستمر. حتى مع تطور الأجهزة لاحقا استمرت محاكاة بلاي ستيشن 3 في تصدر قائمة أصعب التحديات التقنية على الإطلاق. واليوم نستخدم شيئا مدهشا يدعى RBCS 3، محاكي أسطوري تمكن من محاكاة هذه المعمارية المعقدة بشكل مذهل، بل وبعض الألعاب تعمل عليه بجودة أعلى وسلاسة أفضل من جهاز بلاي ستيشن 3 الأصلي نفسه. في هذا الفيديو سنتعمق بالتفصيل رحلة محاكي RBCS 3 وكيف أصبح معجزة بحد ذاته، وسنوضح لماذا المعالج أهم من كرت الشاشة بمراحل عند محاكاة بلاي ستيشن 3، وسنضع النقاط على الحروف. من هم ملوك المعالجات ومن هم معالجات الكرف والمعاناة. خذ لك كوب قهوة أو شاهي أو حتى عصير بارد وركز معاي، لأن القادم سيكشف لك أسرار ربما لأول مرة تسمع بها. فخلونا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم معنا في هذا الفيديو. طبعا حاولت تقسيم هذا الفيديو إلى 3 أجزاء نظرا لطول المقطع، لو خليته كمقطع واحد ممكن يوصل إلى 40 دقيقة، فخليته مجزأة سنستعرض فيها بأريحية وتناغم في كم المعلومات. أولا، محاكي RBCS 3 وبرنامج مجاني مفتوح المصدر يهدف إلى تشغيل ألعاب بلاي ستيشن 3 على أجهزة الكمبيوتر. بدأ تطوير المحاكي في عام 2011 كمشروع صغير من قبل مجموعة من المطورين الذين واجهوا تحديا غير مسبوق في محاكاة معمارية جهاز معقد مثل بلاي ستيشن 3. ومع مرور الوقت طور المحاكي بشكل ملحوظ ليصل اليوم إلى مستوى يدعم تشغيل أكثر من 70 لعبة من مكتبة ألعاب بلاي ستيشن 3 بكفاءة عالية، بل إن معظم الألعاب تعمل عبر المحاكي بجودة أفضل من الجهاز الأصلي نفسه، مع دقة عرض أعلى واستقرار في الفريمات بشكل أنعم وأكثر سلاسة. لكن هذا النجاح الكبير لم يتحقق بسهولة، فخلف هذه القفزة التقنية كانت تقف واحدة من أصعب المعماريات التي عرفها عالم الألعاب، معالج سيل برودباند انجن الذي شكل تحديا تقنيا استثنائيا للمطورين. ثانيا، في قلب هذا الجهاز وضع معالج فريد من نوعه يدعى سيل برودباند انجن، مصمم بهندسة معقدة تضمنت نواة رئيسية BBE مدعومة ب7 وحدات معالجة مستقلة تسمى CPU، كانت قادرة على تنفيذ تعليمات متوازية بشكل مستقل، مما مكن الجهاز من معالجة رسومية معقدة، حسابات فيزيائية دقيقة، وأنظمة ذكاء اصطناعي متطورة بمستوى لم يكن متاحا على أي منصة منافسة في ذلك الوقت. هذا التصميم الثوري منح بلاي ستيشن 3 قدرات مذهلة، لكنه في المقابل شكل تحديا هائلا للمطورين الذين واجهوا صعوبات كبيرة في استغلال إمكانياته الكاملة. أجهزة الكمبيوتر آنذاك كانت تتعامل مع المهام ببطء ملحوظ، حتى أن فتح برنامج بسيط قد يستغرق وقتا طويلا مع دوران المؤشر المستمر. في المقابل كان بلاي ستيشن 3 يقدم عرضا بصريا مذهلا مع رسوميات بجودة أفلام مدعومة بأنظمة محاكاة فيزيائية وذكاء اصطناعي رائد، ما جعله يتفوق على كل منافسيه آنذاك. المطورون وقتها كانوا يعانون بشكل كبير لمحاكاة هذا الجهاز، حتى مع تطور الأجهزة لاحقا استمرت محاكاة بلاي ستيشن 3 في تصدر قائمة أصعب التحديات التقنية على الإطلاق. واليوم نستخدم شيئا مدهشا يدعى RBCS 3، محاكي أسطوري تمكن من محاكاة هذه المعمارية المعقدة بشكل مذهل، بل وبعض الألعاب تعمل عليه بجودة أعلى وسلاسة أفضل من جهاز بلاي ستيشن 3 الأصلي نفسه. لكن هنا يجب أن تتوقف معي قليلا. ستسمع كثيرا من التعليقات مثل المحاكي سيء، يعلق، يقطع، أو ليش ما يشتغل معاي مثل اللي أشوفه في اليوتيوب، أو حتى معقولة أجهزتي القوية ما هي قادرة تشغل
الألعاب. وهنا مربط الفرس الفعلي. في الحقيقة أو في الغالب لا تكون المشكلة في محاكي RBCS 3 نفسه، بل في مواصفات الجهاز المستخدم. قد يكون الجهاز مناسبا للألعاب الحديثة التقليدية، لكنه مع محاكاة بلاي ستيشن 3 يتطلب معالجا استثنائيا يتمتع بسرعة عالية، أداء قوي، وقدرة على التعامل مع الحمالة الثقيلة لوحدات الSPU. دعنا نطرح على أنفسنا بعض الأسئلة. مثلا، هل معالجي قادر فعلا على تشغيل محاكي RBCS 3 بكفاءة، أم أن جهازي سينهار مع أول لعبة ثقيلة مثل God of War ويتحول لعرض شرائح باوربوينت؟ ألعاب بلاي ستيشن 3 لم تكن تعتمد فقط على قوة كرت الشاشة، بل كانت تتطلب شغلا أو عملا ثقيلا على مستوى المعالج والمعالجة المتوازنة بين الوحدات الداخلية. لذلك عند محاكاة بلاي ستيشن 3 عن طريق محاكي RBCS 3 يصبح أداء المعالج هو العامل الأهم. ما تحتاجه هو معالج يتمتع بقوة عالية لكل نواة سنجل كور برفورمانس مع عدد كافي من الأنوية الفعلية لتوزيع الأحمال بشكل صحيح أثناء المحاكاة. أما كرت الشاشة الGPU مهمته تأتي لاحقا في مرحلة تحسين المخرجات البصرية فقط، لكنها ليست العنصر الحاسم في قدرات المحاكي أو قدرة المحاكي على تشغيل الألعاب بسلاسة. ثالثا، ببساطة تصنيف تير ليست هو ترتيب للمعالجات بناء على أدائها في تشغيل محاكي RBCS 3، وقد تم إعداد هذا التصنيف بناء على تجارب فريق التطوير أو فريق تطوير المحاكي، بالإضافة إلى تقارير الأداء المجمعة من مجتمع المستخدمين والمختبرين المعتمدين. يقسم التصنيف إلى عدة فئات رئيسية توضح مدى كفاءة كل معالج مع المحاكي. التصنيف الأول عندنا تصنيف S، معالجات فائقة الأداء قادرة على تشغيل كافة الألعاب بثبات عال وجودة ممتازة. التصنيف A، معالجات قوية جدا توفر أداء ممتاز مع بعض التحديات الطفيفة أو البسيطة في الألعاب الأكثر تطلبا. بعد ذلك في التصنيف B، وهي معالجات جيدة تؤدي أداء مقبول لكنها تواجه بعض الصعوبات في الألعاب الثقيلة. أما القسم C، وهي المعالجات متوسطة توفر تجربة محدودة مناسبة للألعاب الخفيفة. أما فئة D، وهي المعالجات الضعيفة تعاني من مشاكل أداء ملحوظة في معظم الألعاب. أما المعالجات الأضعف، وهي الذي صنفت تصنيف F، معالجات غير مناسبة نهائيا وعادة ما تتطلب استبدال الجهاز بشكل كامل لتحسين التجربة، مثل Core i3 الجيل السادس وكذلك AMD A8 7600. بهذا التصنيف أصبح بإمكان المستخدم تقييم قدرات جهازه بدقة ومعرفة مدى ملائمته لتشغيل ألعاب بلاي ستيشن 3 عن طريق محاكي RBCS 3. كيف تم تصنيف هذه المعالجات وليش بعضها تكرر في أغلب المكان مثل ما تلاحظ في معالجات متكررة هنا وهنا؟ راح نوضح لك النقطة هذه بشكل سريع. فعندنا عمودين، هذا العمود وهذا العمود، فركز معي. في هذا القسم الواضح أمامك تم وضع أداء المعالج كما هو من الشركة أو المصنع بدون أي تعديلات أو كسر سرعة، وهو مثالي للمستخدمين اللي يحبون الأجهزة كما هي بدون تعديل أو كسر. أما هذا القسم أو الأوفرلوك أو كسر السرعة، هذا القسم تم تقييم المعالج بعد تفعيله بكامل طاقته عن طريق كسر السرعة أو الأوفرلوك، وهذا يتطلب تبريد جيد ولوحة ماذربورد تدعم الكسر. بعض المعالجات تقفز تصنيفها بشكل ملحوظ بعد الكسر، والبعض الآخر يبقى ثابت لأن قابلية الكسر محدودة أو لا تقدم أي دفعات. الخانة الأخيرة وهي سواء تم كسر السرعة أو لم يتم كسر السرعة، فهذا قسم يحتوي على الإف، وهذه معالجات تعتبر الأضعف في كل الأحوال سواء بكسر السرعة أو بدونها، وتشمل معالجات مثل أنتل الجيل الثاني والثالث أو AMD FX أو أي معالج أقدم أو أقل من 4 أنوية فعلية. وجود المعالج في هذا التير يعني أن الوقت قد حان لأنك تغير الجهاز بشكل كامل. باختصار، التصنيف يعرض الأداء الحقيقي حسب طريقة الاستخدام. هل راح تشتغل على إعدادات المصنع أو ناوي تكسر السرعة؟ بناء على هذا القرار راح تعرف وين مكان معالجك بالضبط في هذا الجدول. رابعا، إذا كان جهازك يحتوي على معالج مصنف ضمن الفئات العليا سواء تصنيف S أو تصنيف A. بالنسبة لمعالجات S، تعد هذه المعالجات الأقوى على الإطلاق وتوفر أداء فائقا قادرا على تشغيل جميع ألعاب بلاي ستيشن تقريبا بأعلى إعدادات ممكنة وبثبات كامل. أما المعالجات A، وهي معالجات تقدم أداء متميزا وتتعامل مع أغلب مكتبة ألعاب بلاي ستيشن 3 بكفاءة عالية، مع ملاحظة أن بعض الألعاب الثقيلة تحتاج إلى تعديلات
أو لمسات طفيفة لتحقيق الأداء المثالي، يعني تعديل في الإعدادات. أداء هذه الفئات من الألعاب باستخدام هذه المعالجات يمكنك تشغيل ألعاب ثقيلة ومعقدة تقنيا مثل أنشارتد أو سلسلة أنشارتد بشكل عام بثبات كامل دون أي تهنيج أو انخفاض في الأداء بشكل حاد. خامسا، حتى نكون واقعيين، ليس كل المعالجات مؤهلة لتقديم تجربة مثالية مع محاكي الار بي سي اس 3. إذا كان جهازك يحتوي على معالج مصنف ضمن الفئة B فيمكنك توقع أداء جيد بشكل عام مع احتمالية ملاحظة تهنيج انخفاض في الأداء خصوصا مع الألعاب المتطلبة. أما في حال كان المعالج ضمن الفئة C ففي هذه الحالة يصبح من الضروري التنازل عن بعض التوقعات واختيار الألعاب الخفيفة والمتوسطة فقط لضمان أداء مقبول. أما بالنسبة للفئات الأدنى مثل D والF فالوضع يصبح تحديا جدا. سبق أن سويت تجربة، بإمكانك متابعة هذه التجربة على هذه الفئة وسأترك الرابط تحت في صندوق الوصف. كما ذكرنا بالنسبة لهذه الفئات الأدنى الD والF الألعاب الصغيرة والبسيطة قد تعمل بشكل مقبول مع بعض الإعدادات المناسبة، أما الألعاب الثقيلة والمعقدة فمن الأفضل تجنب تشغيلها أو تقبل أداء منخفض. ومع ذلك حتى مع الأجهزة القديمة يمكن تحسين الأداء عن طريق حفظ الدقة، تفعيل بعض التصحيحات أو الباتشات المخصصة للألعاب، وضبط إعدادات الأداء بعناية داخل المحاكي. بهذه الطريقة يمكنك استخراج أفضل أداء ممكن حتى مع الأجهزة ذات الإمكانيات المتواضعة. بنهاية هذا الجزء الأول فهمنا كيف أن محاكاة بلاي ستيشن 3 عن طريق محاكي الار بي سي اس 3 تعتمد اعتمادا رئيسيا على قوة المعالج أكثر من قوة كرت الشاشة. استعرضنا الفروقات بين تصنيف المعالجات المختلفة من الفئات العليا التي تقدم أفضل أداء إلى الفئات المتوسطة والضعيفة التي تتطلب بعض التنازلات للوصول إلى تجربة مقبولة. رحلتنا هنا لا تتوقف، ففي الجزء الثاني من هذه السلسلة سنتعمق أكثر في الجوانب التقنية التي تؤثر بشكل مباشر على الأداء، مثل ما هو تأثير دعم AVX2 وال AVX 512 على أداء المحاكي، كم عدد الأنوية والمسارات التي تحتاجها فعليا لتشغيل ألعاب بلاي ستيشن 3 بأفضل شكل، ما هي الأخطاء الشائعة التي يقع فيها الكثير عند اختيار المعالج المناسب، وسنقدم نصائح عملية لأفضل المعالجات الاقتصادية من حيث الأداء مقابل السعر. إذا كنت مهتما بتحقيق أفضل أداء ممكن مع محاكي الار بي سي اس 3 تأكد من متابعة الجزء الثاني، فستجد فيه إجابات تفصيلية ومعلومات عملية قد تغير تجربتك تماما. شكرا لمتابعتكم، نلتقي بإذن الله قريبا في الجزء القادم. تمنياتي لكم بالتوفيق، في أمان الله.